الله يرحم ياسين الرميثي وهاي الأسماء الضخمة الكبيرة خدمة الحسين. الله يقرأ هالأبيات الصور سامعيها من ياسين. هسه ما أدري منو شاعرهن، عبد الرسول محي الدين غيره ما أدري. يقول ما دام سولفت عن سقيت عداك المال عطشوك يا أبا عبد الله جاني هالبيت. يقول سمعت زينب قامت زينب وركضت وقامت تركض النسوان. قامت زينب وركضت مو تقرأ وقامت تركض النسوان لما وصلن الحوم لقنا موسد التربة إلو جبنا العطش ويصيح وحد جد النبي عطشان يا هالوادم دار حموني ولكم قاطرة ما يدسقوني بعد ما اشوف بعيون ويصيح وحق جد النبي عطشان يلوجي من العطش ويصيح وحق جد النبي عطشان يا هالوادم دار يحموني شربت ما يدسقوني يا هالوادم دار يحموني شربت ما يدسقوني بعد ما اشوف بعيوني بعد ما اشوف